السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نصحح ليكزيرسيس 2 متعلق طبعا بدرس dérivation et étude de fonction. نبداو بلا question 1. Montrer que la fonction f, la fonction qui à chaque x fait associer 2x moins 1 à la puissance 15, est dérivable sur r, puis calculer à de la limite. La fonction f كما تلاحظوا هي على شكل u à la puissance 15 avec u de x هي 2x moins 1. باش نبينو أن une fonction h à la puissance n est dérivable sur un intervalle i avec n appartient à n étoile. يكفي نبينو أن هاد la fonction h est dérivable sur l'intervalle i. إلا بينا أن h est dérivable sur i, alors h à la puissance n حتى هي dérivable sur i. إذن هنا باش نبينو أن f est dérivable sur r, يكفي نبينو أن la fonction est dérivable sur r. La fonction u est dérivable sur r. Ou la fonction u, طبعا elle est dérivable sur r car elle est polynomiale. Donc la fonction f اللي هي u à la puissance n, n في هذه الحالة هو 15, u à la puissance 15 est dérivable sur r. ننتقلوا دابا للجزء الثاني من السؤال هو لو كالكول ديال هاد لا ليميت. الوغ هنا روغاردي بيان، هنا كما تلاحظوا ان جوج x موان 1 على بويسونس 15. اذا هاد لا ليميت ايكال ليميت كون x تون فيغ 1. هادي قلنا هي f دو x موان 1 sur x موان 1. وإلا لاحظنا مزيان هاد لو 1 هو f دو 1. علاش f دو 1؟ حيت f دو 1 إيكال جوج في واحد ناقص واحد على بويسونس 15. جوج في واحد هي جوج، و جوج ناقص واحد هي واحد، إيكال واحد على بويسونس 15 إيكال 1. ودابا روغاردي بيان هاد لا ليميت رديناها على هاد الشكل، وحنا عارفين فاش تكون اون فونكسيون اف ديريفابل في اكس زيرو. الا كانت لا فونكسيون اف ديريفابل في اكس زيرو، الوغ هاد لا ليميت كون اكس تون فيغ اكس زيرو ديال اف دو اكس موان اف دو اكس زيرو سور اكس موان اكس زيرو تساوي اف بريم ديال اكس زيرو. حنا عندنا لا فونكسيون اف هي هادي، وديجا بينا انها ديريفابل سور ار، دونك اون بارتيكولي الي ديريفابل اون 1. اذا هاد لا ليميت ايكال اف بريم ديال 1. لو اكس زيرو هنا هو واحد. اذا هاد لا ليميت ايكال اف بريم ديال واحد. وباش نلقى اف بريم ديال واحد عندي ديجا ليكسبرسيون ديال اف، غادي نديريفي لا فونكسيون اف، غادي نحسب اف بريم دو اكس بور توت اكس ابارتيان ل ار، غنلقاها شحال ونعوض هنا بواحد، وهنا لقيت اف بريم ديال واحد. اذا اول حاجه نديرو هي نحسبو لا ديريفي دو لا فونكسيون اف. اذا في لا ريداكسيون غادي نكتبو اون بور توت اكس ابارتيان ل ار اف بريم دو اكس ايكال 2x موان 1 على بويسونس 15 بريم u à la puissance n prime هي n fois u prime fois u à la puissance n moins 1. u de x هنا هي 2x moins 1. إذن إيكال n هو 15، نحطو 15 هنا fois u de x prime هي هادي جوج x moins 1 prime fois جوج x moins 1 à la puissance 15 moins 1 هي 14 égale 15.
الديريفي ديال جوج إكس موان زان هي جوج، حيت الديريفي ديال جوج إكس هي جوج و الديريفي ديال أن هي زيرو. إذا فوا دو فوا جوج إكس موان زان على بويسونس 14 إيكال 15 في جوج هي 30 في جوج إكس موان زان على بويسونس 14. إذا دابا يمكن لينا نحسبو اف بريم ديال أن. حنا بغينا اف بريم ديال أن باش نستعملوه في الحساب ديال هاد لا ليميت كما ديجا شرحنا. دونك اف بريم ديال أن تتساوي، غادي نعوضو هنا بأن 30 فوا 2x moins 1. إذا x غنعوضوها بأن 2 فوا 1 moins 1 à la puissance 14 égale 30 fois 2 fois 1 هي 2 و 2 moins 1 هي 1. إذا 1 à la puissance 14 égale 30 fois 1 هي 30. ودابا غادي نحسبو لا ليميت. دو limite quand x tend vers 1 ديال جوج x moins 1 à la puissance 15 moins 1 sur x moins 1 égale limite quand x tend vers 1 جوج x moins 1 à la puissance 15 هي f de x و 1 هو f de 1 sur x moins 1 égale f prime ديال 1 و f prime ديال 1 ديجا حسبناه هي 30 égale 30. نديرو هنا la justification car f est dérivable en 1 et f de 1 هي 1. عوضنا هنا واحد ب f de 1 لأن f de 1 هي 1. ننتقلو دابا la deuxième question. On considère la fonction g définie par g de x égale 3 cos carré x moins sinus carré x. Calculer g' de x pour tout x appartient à R, puis calculer la limite. في la rédaction غادي نكتبو كما العادة أو pour tout x appartient à R ونبداو نحسبو g' ديال x. Bien sûr, la fonction g elle est dérivable sur R. La fonction cos elle est dérivable sur R, la fonction sin elle est dérivable sur R. إذا هاد la fonction elle est dérivable sur R وهادي elle est dérivable sur R. إلا ضربنا هادي في 3 on obtient une fonction dérivable sur R. إذا هادي ناقص هادي est une fonction dérivable sur R. G' ديال x égale 3 cos carré x moins sinus carré x prime égale 3 cos carré x prime ناقص sinus au carré x prime. هاد لو 3 est une constante يمكن لينا نخرجوها على برا. نديرو 3 cos carré x prime égale dérivée ديال f à la puissance 2 هي 2 f prime fois f. هنا cos carré إذا dérivée ديال cos carré نكتبو بعدا 3 c'est 2 cos x prime fois cos x ناقص هنا عاوتاني نفس الشيء 2 sinus x prime fois sinus x égale 3 fois 2 هي 6. dérivée ديال الكوس هي moins sin لو موان غادي نحطها هنا ندير انا sin fois cos de x ناقص جوج dérivée ديال sin هي الكوس cos x هنا fois sinus x égale هنا كما تلاحظوا عندنا sin فوا الكوس وهنا الكوس فوا sin. إذا هادشي كله تساوي غنديرو ناقص 6 ناقص جوج هي ناقص 8
ناقص 8 سين فوا الكوس سين إكس فوا الكوس إكس. ننتقلو دابا للجزء الثاني من السؤال هو لو كالكول ديال هاد لا ليميت. وهنا في لا كيستيون بما انهم قالوا لينا حسبوا جي بريم ديال اكس بور توت اكس ابارتيان لار بوي كالكولي هاد لا ليميت. اذا غالبا بحال لا كيستيون الاولى غادي نستعملوا لو نومبر ديريفي، يعني غادي نحاولوا نردوا هاد لا ليميت على شكل ليميت كون اكس تون فير بي سور 3 جي دو اكس moins g ديال p sur 3 sur x moins p sur 3. بما أن la fonction g elle est dérivable sur r, donc en particulier elle est dérivable en p sur 3. إذن هاد la limite égale g prime ديال p sur 3. و déjà حنا حسبنا g prime de x pour tout x appartient à r. إذن باش نحسبو جي بريم ديال بي سور 3 يكفي نعوضو هنا بي سور 3 ونلقاو لا فالور ديال هاد لا ليميت. الوغ دابا روغاردي بيان في هاد لا ليميت ايغال ليميت كون اكس طون فير بي سور 3 هادي هي جي دو اكس. دونك هنا مكرهناش تكون جي ديال بي سور 3 بما ان هنا مكاين والو كاين غير جي دو اكس. اذا غالبا جي ديال بي سور 3 يكون هو زيرو. اذا نحاولو نبينو ان جي ديال بي سور 3 ايغال زيرو. ولتحت عندنا 3 زيكس موان بي، معناش اكس موان بي سور 3، ولكن الا عملنا ب 3 غادي بيان الا عملنا ب 3 المقام غيولي 3 فوا اكس موان بي سور 3. اذا كما تلاحظوا دابا بانت لينا جي دو اكس موان جي ديال بي سور 3 سور اكس موان بي سور 3 و 1 سور 3 est une constante. الا لقينا هاد لا ليميت ديال جي دو اكس moins g ديال p sur 3 sur x moins p sur 3 quand x tend vers p sur 3 غادي نضربو هاد لا ليميت في 1 sur 3 ونلقاو هاد لا ليميت. نحسبو دابا g ديال p sur 3 ونبينو انها تساوي 0. قلنا g ديال p sur 3 égale 3 cosinus au carré ديال p sur 3 moins sinus au carré ديال pi sur 3 égale 3. Le cos ديال pi sur 3 هو 1 sur 2 bien sûr au carré ما نساوش لو carré moins sinus ديال pi sur 3 هي racine de 3 sur 2 au carré égale 3 fois 1 sur 4 moins racine de 3 au carré هي 3 sur ou 2 au carré il y a 4 égale 3 sur 4 moins 3 sur 4 égale 0. إذا g ديال p sur 3 égale 0. ودابا غادي نحسبو g prime ديال p sur 3 لأن غنحتاجوه من بعد. نكتبو هنايا دونك g prime ديال p sur 3 égale moins 8. Donc نعوضو هنا p sur 3 moins 8 fois sinus ديال p sur 3 fois le cosinus ديال p sur 3 égale moins 8 sinus ديال p sur 3 هي racine de 3 sur 2. Le cosinus ديال p sur 3 c'est 1 sur 2 égale 8 هي 4 في جوج وجوج في جوج هي 4. إذا نختزلو هاد 4 مع هاد 4 غتبقى لينا moins 2 fois racine de 3. ودابا غادي نحسبو هاد لا ليميت دو limite quand x tend vers pi sur 3 ديال 3 cos carré de x moins sinus carré de x sur 3x moins pi égale limite quand x tend vers pi sur 3
هذه هي g de x moins g ديال pi sur 3 égale 0. ولتحت غادي نعملو ب 3 fois x moins pi sur 3 égale. إذن limite ديال هادي quand x tend vers pi sur 3 c'est g prime ديال pi sur 3 ومنساوش 1 sur 3. إذن g prime ديال pi sur 3 sur 3 égale g prime ديال pi sur 3 هي moins 2 racine de 3 égale moins 2 racine de 3 sur 3. نكتبو bien sûr la justification car la fonction g est dérivable en pi sur 3. ننتقلو دابا la question 3. Montrer que la fonction h est dérivable sur l'intervalle 1 plus l'infini puis calculer la limite. باش نبين ان هاد la fonction est dérivable sur هاد l'intervalle غادي نبين ان هاد la fonction est dérivable وهادي est dérivable ومن بعد غادي نستنتج ان la différence ديالهم est dérivable. La différence ديالهم هي h. وباش نبين ان هادي est dérivable يكفي نبين ان هادشي اللي لداخل est dérivable sur هاد l'intervalle و strictement positif. وكذلك الامر هنايا باش نبين ان هادي dérivable يكفي نبين ان هادشي اللي لداخل est dérivable ou strictement positif على l'intervalle على هاد l'intervalle. حيت كما شفنا في الدرس باش نبينو ان racine énième ديال f est dérivable sur un intervalle i يكفي نبينو ان f est dérivable sur i ou f est strictement positif sur i. إذا في la rédaction غادي نكتبو comme هاد les deux fonctions. La fonction qui à chaque x fait associer 5x moins 2 est dérivable et strictement positif sur l'intervalle 1 plus l'infini. علاش اللي strictement positif على l'intervalle 1 plus l'infini لأنه إلا كان x كبار من أو يساوي 1 إلا ضربنا في 5x est supérieur ou égal 5 là نقصنا 2 5x moins 2 est supérieur ou égal 5 moins 2 هي 3 و 3 راه supérieur strictement 0. إذن هادي اللي supérieur strictement 0 إلا كان x كبار من 1. إذن هاد la fonction elle est strictement positive على l'intervalle 1 plus l'infini. ونفس الشيء بالنسبة لهاد لا فونكسيون اللي ديريفابل ستريكتومون بوزيتيف على الانترفال 1 بلس لانفيني لأنه إلا كان إكس كبار من أو يساوي 1 ألوغ إكس بلس 2 إلي سوبيريور أو إيكال 3 و 3 إلي سوبيريور ستريكتومون 0. إذن هاد لا فونكسيون إلي ستريكتومون بوزيتيف على الانترفال 1 بلس لانفيني. وبيان سور هاد لي دو فونكسيون سون ديريفابل لأنهم سون دي فونكسيون بولينوميال. Donc, les deux fonctions sont dérivables à l'intervalle 1 plus l'infini. Donc, la différence d'yelom est dérivable sur l'intervalle. La différence d'yelom, il y a la fonction h. Donc, h, il y a la fonction qui à chaque x fait associer racine cubique de 5x moins 2, moins racine de x plus 2, est dérivable sur l'intervalle. ننتقلو دابا للجزء الثاني من السؤال هو لو كالكول ديال هاد لا ليميت. الوغ فهاد لا ليميت تنلاحظو ان هادي هي h de x. اذا هاد لا ليميت ايكال ليميت كون x tend vers 2 h de x لتحت عندي x moins 2. اذا هنا غالبا غتكون h ديال 2 غنبينو ان h ديال 2 ايكال 0. إلا حسبنا h ديال 2 ايكال racine cubique 5 fois 2 هي 10 10 moins 2 هي 8 racine cubique ديال 8 moins racine ديال 2 plus 2 هي 4 racine cubique ديال 8 هي 2 و racine carré ديال 4 هو 2. 2 moins 2 égale 0. إذا فعلا h ديال 2 égale 0.
بما أن la fonction h elle est dérivable en 2 إذا هاد la limite تساوي tout simplement h' ديال 2 كما déjà شفنا في les deux questions précédentes. وباش نلقاو h' ديال 2 خصنا نحسبو h' de x pour tout x appartient لهاد l'intervalle 1 plus l'infini. إذا نبداو أولا بحساب h' de x pour tout x appartient لهاد l'intervalle. h' de x égale racine cubique ديال 5x moins 2 moins racine ديال x plus 2 prime égale racine cubique ديال 5x moins 2 prime moins racine ديال x plus 2 prime. وإلا عقلتو مزيان درنا في الدرس لا ديريفي ديال لا racine إنيام دو f هي الفوق تنديرو f prime ولتحت لو n racine إنيام ديال f à la puissance n moins 1. إذا racine cubique ديال f prime égale f prime على 3 racine cubique ديال f à la puissance 3 moins 1 هي 2. racine de f racine carrée ou racine deuxième prime égale f prime على 2 racine ديال f à la puissance 2 moins 1 هي 1. إذن f prime على 2 racine de f. إذا نطبقو هادشي هنا prime ديال racine cubique ديال 5x moins 2 غنديرو 5x moins 2 الفوق prime 5x moins 2 prime على 3 racine cubique ديال 5x moins 2 au carré moins غنديرو x plus 2 prime على 2 racine ديال x plus 2 égale 5x moins 2 prime هي 5 sur 3 racine cubique ديال 5x moins 2 au carré moins x plus 2 prime هي 1. هنا الديريفي ديال x هي 1 والديريفي ديال 2 هي 0 sur 2 racine ديال x plus 2. طبعا من هادشي كله حنا بغينا h' ديال 2 دونك h' ديال 2 إيكال غادي نعوضو هنا ب 2 5 sur 3 racine cubique ديال 5 fois 2 moins 2 au carré moins 1 sur 2 racine ديال 2 plus 2 égale 5 sur 3. 5 fois 2 هي 10 10 moins 2 هي 8 racine cubique ديال 8 هو 2 إذن 3 fois 2 au carré 2 au carré هي 4 إذن 5 sur 12 ناقص 1 على racine ديال 4 هي 2 و 2 fois 2 هي 4 1 sur 4 نوحدو المقام نضربو هنا في 3 الفوق في 3 إذن غتولي عندنا 3 على 12 5 ناقص 3 هي 2 إذن هادشي تيساوي 2 على 12 2 على 12 باردون نختزلو بجوج إيكال 1 sur 6 إذن h' ديال 2 إيكال 1 sur 6. ودابا غادي نحسبو حتى h ديال 2 لأن غنحتاجوه من بعد et on a h ديال 2 égale racine cubique ديال 5 fois 2 moins 2 moins racine ديال 2 plus 2 égale هنا égale 8 racine cubique ديال 8 هي 2 moins racine carrée ديال 2 هي 2 2 moins 2 égale 0 دو دابا غادي ندوزو
الكالكول ديال هاد لا ليميت. هاد لا ليميت ايكال ليميت كون x تون فيغ 2. هادي هي h دو x moins h ديال 2 حيت h ديال 2 ايكال 0. h دو x moins 0 هي h دو x sur x moins 2. إذن égal h prime ديال 2 égal h prime ديال 2 déjà حسبناه c'est 1 sur 6 égal 1 sur 6 car la fonction h est dérivable en 2. من هاد l'exercice تنستافدو هاد لا تكنيك اللي تقدر تعاوننا في الكالكول ديال دي ليميت. إلا عندنا واحد لا ليميت à calculer في x0 avec x0 un nombre réel. هاد لا تكنيك ما صالحاش بلوس لانفيني في موان لانفيني. إلا لاحظتي أن h دو x يمكن لك تكتبها على هاد الشكل f دو x moins f ديال x0 على x moins x0 بحيث هاد لا فونكسيون f dérivable en x0. alors هاد لا ليميت كما ديجا شفنا هي f prime ديال x0. إذن لا ليميت اللي تتقلب عليها هي f prime ديال x0. وباش تلقى f prime ديال x0 غادي تمشي تحدد ليكسبرسيون ديال f prime دو x ومن بعد غتعوض في ليكسبرسيون اللي غتلقى غتعوض ب x0 باش تلقى f prime ديال x0. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.